الرحمن الرحيم. اليوم نتكلم على المحاضرة التاسعة وهي بعنوان الغدة الدرقية The Thyroid gland. The fully developed thyroid gland in a human is composed of two lobes connected by a thin band of tissue which is called the isthmus, which gives the gland the appearance of butterfly. يعني هناك فصين، وهذول الفصين أيمن وأيسر ومرتبطين برابط بيناتهم الذي هي يسموها الإسمس، فيعطيها شكل الفراشة. The gland is closely attached to the trachea in the anterior aspect of the neck. Each one measure 4 cm in length, 2 to 2.5 cm in thickness and width. The isthmus measure 2 cm in length and width with 0.5 cm in thickness. فقط قياسات موجودة لكل لوب، وكذلك الإسمس طوله وعبارة عن الثخن الموجود لكل منهما. The secretory unit of the thyroid gland are follicles that consist of the outer layer of the epithelial cell. The secretory unit of the thyroid gland are follicles that consist of an outer layer of the epithelial cell. These cells rest on the basement membrane and enclose an amorphous material which is called the colloid. Colloid is mainly composed of thyroglobulin, which is iodinated glycoprotein, and a small quantity of iodinated thyroid. The thyroid، قبل ما نفوت بالسلايد الآخر، هي عبارة عن الوحدة الأساسية بإفراز الغدة الدرقية، تسمى الثايرويد جلوبيولز. هذه الحقيقة الفوليكلز هي عبارة عن خلايا. هذه الخلايا تكون إلى الخارج وتحيط بمادة الكولويد، وهذه الخلايا بس أريد تنتبهون هوني هي القاعدة مالها قاعدة على صب باتجاه البيسمنت ممبرين، بينما الأبيكس مالها تتجه باتجاه الكولويد ماتيريال. يعني الأبيكس مالها إلى الداخل والبيز مالها إلى البيسمنت ممبرين إلى الخارج. الثايرويد هرمون consist of two hormone. واحد يسمى ثايروكسين 3,5,3 برايم تترا ايودو ثايرونين، معناه هرمون رباعي اليود. وعندنا 3,5,3 برايم ال ليفو تراي ايودو ثايرونين ثلاثي اليود، which are known of T4 T3 respectively. يعني رباعي اليود اسمه T4 وثلاثي اليود اسمه T3. In addition, the thyroid gland secretes a small amount of biologically inactive component الذي هو 3 برايم 5 برايم، والذي يسمى L تراي ايودو ثايرونين، لكن هذا اسمه الريفيرس T3 يرمز اللي هو بالR T3. and small amount of monoiodotyrosine and diiodotyrosine, which are the precursor of T3 and T4. وكذلك تحتوي على كميات قليلة من أحادي اليود وكذلك ثنائي اليود. مثل ما تلاحظون بهذا المخطط، مونو ايودو ثايرونين عبارة عن يود واحد، يصير عندنا داي ايودو ثايرونين 2 ايود، بعدين يصير عندنا T4 الذي بينه 4 يود، وبعدين عندنا 3 يود يسمى T3،
وعندنا الريفيرس بس هي عبارة عن تغيير مواقع اليود فيسمى وتلاحظون هون عندنا تايروسين الذي هو أخذناه كواحد من الأمينو أسيد، وبصيغة أخرى الثايروكسين التي 4 وكذلك التي 3 وكذلك التي 4. بالنسبة للستركتشر طلاب أنا ما أغيده، لكن خلي يصير تصور ولو بس هذه الباند البنزين رينج أشون متصل بها اليود، أشون سمينا هذا تي 3، أشون سمينا هذا تي 4، وأشون سمينا ريفيرس تي 3. وهذا كيفية تصنيع الثايرويد هرمون وكيفية طرح. So the biosynthesis and secretion of the thyroid hormone, the important element involved in the synthesis of thyroidal hormone is iodine, which is normally ingested in form of iodine. يعني أهم عامل في الغدة الدرقية وفي كل الجسم الحقيقة حاجة الغدة الدرقية هو اليود، والذي نأخذه من الغذاء على شكل أيوداين. فإذا thyroidal trapping of the serum iodine أكو يود بالدم يصير عملية trapping كأنما صيده، يسموها thyroidal trap يصيد. بعدين incorporation of iodinated tyrosine residue of thyroglobulin، ويصير إضافة هذه الجزيئة أو المركب المتكون من اليود مع التيروسين يضاف إلى الثايروغلوبولين. وبعدين يصير عندنا البروتيوليتيك كليفج، قطع للآصرة البروتينية of the follicular thyroglobulin to release this iodothyronine حتى يطرح لنا هذا. وتلاحظون بهذا الرسم أشون جاء عندنا اليود ودخل من الأسفل، عاد أحكي من أسفل الرسم، دخل هذا اليود إلى هاي المكان، وبعدين صار عندنا تحويله إلى من حالة الذي هي اليود كأيون يتحول لنا إلى أيودايد كشكل I زائد بوجود oxidation peroxidase reaction وباستخدام H2O2 هيدروجين بيروكسيد. بعدين يبدأ ينضاف هذا الأيودين إلى جزيئة الثايروغلوبولين أو مركب الثايروغلوبولين، هذا بأعلى صورة، وبعدين يصير عندنا أيودينيشن، فهذا يصير مونو، بعدين من اثنين مونو يصير عندنا داي، بعدين مونو داي يعمل لنا تي 3، بعدين داي وداي يعمل لنا تي 4، مثل ما تشعرون بأعلى رسم قبل ما يدخل إلى داخل الفوليكولار سيل. بمجرد ما يدخل يصير عندنا انكلفينج فاغوسايتوسيس مثل يلتهمه، وبعدين تجي اللايسوزايم انزيم يبدأ يكسر هاي الأواصر ويبدأ يحرر لنا هذه الأنزيمات على شكل تي 3 تي 4 الذي يروح إلى السيركوليشن، والمونو أنداي كميات قليلة منه يصير دي أيودينيشن، يشيل من اليود لاستخدامه مرة أخرى في الغدة الدرقية. طلاب هذا الرسم ما أقول مهم، لكن فهمه كلش مهم. يعني عملية تصنيع الهرمونات في الغدة الدرقية تقريبا من الأشياء المهمة كلها. So iodide transport to the follicle is the first and rate limiting step in the synthetic process. هاي الخطوة الأولى، ناخذ الأيودايد الذي قلنا ناخذه بالأكل، بعدين the follicular cell concentrate iodide تصل 30 إلى 40 مرة to that of the normal plasma level. إذا تقريبا 30 إلى 40 مرة يصير عندنا تركيزه داخل الخلية، زين. وهذا هو الشيء الغريب الذي موجود، يعني أشون الغدة الدرقية عند 30 إلى 40 مرة أكثر من البلازما، ومع ذلك تستطيع أن تأخذ المزيد من الدم الذي هو مثل ما واحد واقف
أسفل الجبل ويريد يطلع على الجبل لأن الكونسنتريشن مال الجبل كلش عالي بينما بالسيرم كلش قليل، فيسموها هاي العملية uphill، كأنما يتسلق إلى تل أو جبل، لأن أي يعبر فقد تركيز كلش عالي من خلينا نقول 1 إلى 40 مرة أكثر أشون بواسطة energy dependent pump mechanism. هالأيودايد الذي أخذناه من البلازما is oxidized in the thyroid gland to more reactive iodine, or probably as the free radical of iodine مثل الآي. In second، خلال ثواني يرتبط بالتيروسين residue attached to the thyroid protein which is called the thyroglobulin, which have a molecular weight of 660 كيلو دالتا. إذا بعد ما من الأيودايد صار أيودين ارتبط بالثيروغلوبولين بعد ارتباطه بالتيروسين وصار هذا المركب، بعدين يبدأ يتكون عندنا المونو and dye are then formed. Then two molecules of dye undergoes oxidation condensation with the release of alanine residue for the formation of the T4. يكون لنا T4 من 2 داي ايودو تيروسين حتى يطلع لنا T4 which is still in peptide linkage، ما زال هو مربوط بالثيروغلوبولين بواسطة peptide link. Similarly T3 is formed from mono and di بنفس الطريقة. Small amount of reverse is also formed probably by condensation. لاحظوا هوني الداي يجي قبل المونو وشعر الرسم الموجود الداي and mono حتى يطلع لنا الريفيرس T3. بعدين the condensation reaction is an aerobic energy requirement reaction, and like oxidation and binding is considered to be catalyzed by thyroperoxidase. هذا التفاعل الأخير الذي يسمونه الكوندنسيشن رياكشن يحتاج لنا إلى إنزيم يسمونه ثايروبيروكسيديز الذي هو كلش مهم، والحقيقة هذا الآن الحمد لله متوفر في المدينة. وبعدين إذا صار مجال أتكلم على القيمة السريرية. هذا فقط رسم مبسط يفسر أن هذا الأيودايد باللون الأصفر شلون ارتبط بالأزرق الذي هي ثايروغلوبولين، بعدين صار اندماج والتهام وبعدين تحليله من خلال اللايسو إنزيم ويطلع لنا اليود، يطلع لنا هاي الهرمونات التي تفرز إلى الخارج بما فيها. نيجي على الثايروغلوبولين. It is large iodinated glycosylated protein. large أولا كبيرة 660 بيها أيودين بيها كربوهيدرات so it is glycosylated وبيها بروتين لأنه تيروسين with a molecular weight of 660 كربوهيدرات بيها من 8 إلى 10% of the weight of the thyroglobulin and iodide يساوي لنا 0.2 إلى 1% depending upon the iodine content in the diet. Thyroglobulin contain 115 tyrosine بينه 115 amino acid each of which كل واحد منهم is a potential site of iodination. كل واحد من هذه التيروسيل جروب ممكن تكسب لنا الايودين ويطلع لنا مونو او يطلع الداي او التراي او التترا. synthesized within the follicular cell مثل ما قلت لكم before being secreted in the follicular lumen by endo. Note ملاحظة. Synthesis of T3 T4 di-mono in the thyroglobulin molecule occur mainly at the follicular cell colloid surface, follicular cell colloid surface, but also within the colloid. إذا التصنيع أما يصير
ما بين وجه الخلية والفوليكل أو ضمن الكولويد نفسه. Thyroglobulin is present in highest concentration within the colloid where it is stored. The follicular cell engulf colloid globule by endocytosis. These globules then merge with lysosome مثل ما قلنا. Lysosome proteases break the peptide bond between iodinated residue and TG thyroglobulin, وبالنتيجة T3 T4 mono di are released in the cytoplasm of the follicular cell. T4 T3 diffuse in the systemic circulation after their liberation from the T4. بمجرد ما ينطرح يروح إلى الخلية ويمشي العفو في الدورة الدموية. Mono and di are deiodinated by intracellular microsomal iodotyrosine deiodinase. هذا الإنزيم الذي من اسمه دي ايودينيز يعني يشيل الأيودين. الفري ايودايد is then reused for hormone synthesis. هذا اللي يطلع يستخدم كيود، يستخدم مرة أخرى في تصنيع الهرمونات، تصنيع هرمونات الغدة الدرقية مرة ثانية. Physiology. How it is controlled. A tightly coordinated free bag relationship exists between thyroid gland, pituitary, and hypothalamus. Thyrotrophin releasing hormone or factor TRH, tripeptide, is produced in hypothalamus, act on the pituitary to induce synthesis and release TSH. A raise in the thyroid hormone level inhibit the pituitary to TRH الذي يسمونه feedback mechanism. A fall in the thyroid hormone level cause an increase بالTRH and TSH. يعني طلاب ال TRH يفرز من الهايبوثالاموس على البيتوتري يخليها تطلع TSH. ال TSH من اسمه thyroid stimulating hormone يجي على الثايرويد gland يخليها تطلع T3 T4. هذول يبدأون يعلون يصلون إلى مستوى يبدأ يعمل فيدباك انهبيشن للتي اس اتش وللتي ار اتش، يعمل فيدباك انهبيشن على بوث ليفل بيتوتري ومثل ما تلاحظون هايبوثالاموس والتي اس اتش والثايرويد gland. What is the function and biological function of the thyroid hormone? Thyroid hormone have many action. It is calorogenic effect, increase oxygen consumption, يزيد أخذ الأكسجين on many tissue. This in many tissue. This is produced by effect on membrane transport, that is inefficient cycling of N sodium potassium ATPase with increased synthesis and consumption of adenosine triphosphate الذي هو ATP and mitochondrial metabolism تبدأ تزيد, stimulation of mitochondrial respiration and oxidative phosphorylation يزيد كل الفعاليات على مستوى الميتوكوندريا. كذلك الثايرويد هرمون مهم للنمو، مهم لنمو الإنسان جسديا وجنسيا. So for developmental growth, sexual maturation in mammals. الشيء الآخر كوظيفة لهم other action include stimulation of the thyroid hormone. يزيد لنا الهارت ريت، الهارت contraction, stimulation of protein synthesis, stimulation carbohydrate metabolism, increase in the synthesis and degradation of cholesterol and triglyceride, increase in vitamin requirement and enhancement of sensitivity of beta adrenergic receptor to catecholamine. يعني يزيد لنا كل الفعاليات، الكربوهيدرات، الدهون، وكذلك البيتا ادرينيرجيك ريسبتور، المستقبلات الموجودة وخاصة في القلب
الذي تستقبل عمل الكاتيكولامين. These effects are usually magnified in patient. هذه الفعالية تزداد بالمرضى الذي عندهم هايبرثايرويدزم، نشاط الغدة الدرقية، وتقل بالمرضى الذي عندهم كسل الغدة الدرقية أو ما نسميه hypothyroidism. Metabolism of the thyroid hormone in circulation are carried by two carrier protein. أهم two protein، واحد منهم اسمه thyroxine binding globulin والآخر اسمه thyroxine binding pre-albumin. These bind 99 و 97% of T4، يعني T4 تقريبا 100% منه يكون مربوط، and 99.7 of the T3، وكذلك 99.7 من ال T3 يكون مربوط. Thus only a very small fraction of each hormone الذي هي ما تبقى منها بالمئة 0.3 and 0.3 respectively will be free, which are the physiological active component of hormone. هذا هو المتبقي من هذه الهرمونات. نجي إلى الثايروكسين binding globulin. It is a glycoprotein with molecular weight of 50 kilodalton. It is quantitatively the more important, which synthesize in the liver, with their synthesis being increased under the effect of estrogen. من نكون عندنا زيادة بالاستروجين هذا الهرمون يبدأ يزيد، while it is decreased under the effect of androgen and glycoprotein. بينما بالجلايكوجين والجلايكوبروتين الحقيقة يبدأ يقل. ولهذا أنا دائما من يجيني أي مريض أقول له أبد، خاصة للفيميل، لا تعملون إلا الفري، لا تعملون أبدا التوتال، لأن الهرمونات ما لما تخربط. افتهمنا؟ وخاصة في فترة البريجنسي مستحيل نعمل شيء اسمه توتال. In peripheral tissue, about 80% of the T4 is converted to T3. بالأجزاء الخارجية 80% من ال T4 يتحول إلى T3, which is considered to be the active form of T4 at tissue level. إذا ما هو اللي يشتغل، ولكن من يتحول إلى T3 يشتغل على مستوى الخلية. Starvation في حالة المجاعات، and in neonate T4 is mainly converted to the reverse T3. في هاي الحالتين يتحول ال T4 إلى reverse, which is a weak T3 product الذي هو يعتبر weak ووظيفته إلى حد الآن غير معلومة. Such conversion of T4 to T3 may be inhibited by some drugs such as propranolol. إذا عملية تحويل ال T4 إلى ال T3 يعني وبالنتيجة تقليل من عمله، هذه العملية ممكن تثبط بوجود بعض الأدوية، مثال على ذلك البروبرانولول الذي هو الاندرال. كثير منكم تعرفون الاندرال الموجود أيضا بالسوق الذي نستعمله حتى يقلل لنا من ضربات. وهذه النسب أيضا مثل ما تلاحظوها أشقد من التوتال هرمون كبرسنتج من التوتال، أشقد الفري منه، أشقد المولاريتي، أشقد الهالف لايف مال كل هرمون. نجي كلام كلش قليل على الريفيرس. T3 is a very weak agonist that is made in relatively larger amount in chronic disease, carbohydrate, starvation and in fetus. إذن هو مهم بكميات كبيرة في حالة الأمراض المزمنة، في حالة المجاعات، وكذلك في حالة الإنفان يعني الفيتس. الحقيقة الريفيرس T3 يكون. Each step in synthesis of thyroid hormone is regulated by pituitary TSH. إذا كل خطوة من هذه الخطوات للتصنيع تكون تحت تأثير TSH، وهي خطوات أخذ الأيودين
وخطوة تصنيع الثايروغلوبولين وعملية أخذ الكولويد بواسطة الفوليكولار سيل. بعدين the rate of the proteolysis تحلل الثايروغلوبولين for the liberation of T4 and T3 is also regulated by TSH. إذا حتى نفصل ال T3 T4 من الثايروغلوبولين أيضا نحتاج إلى TSH. In addition, TSH induce an increase in the size number of the thyroidal follicular cell. إذا هاي الفوليكولار سيل تزيد بالعدد وبالحجم بوجود TSH. A prolonged TSH stimulation ايش قد يزيد ال TSH stimulation lead to increased vascularity يزيد لنا الفاسكولاريتي and eventual hypertrophic enlargement of the thyroid gland الذي اسمه الجويتر. من يصير التحفيز بالتي اس اتش ولفترات طويله تزيد كميه الدم الى الغده الدرقيه وكانما يزيد حجمها، وهذا ما يصطلح عليه سريريا بالجويتر. What is the goiter؟ هي تضخم. And thank you.